السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى من الله تكونوا بخير. نكملوا ان شاء الله الخدمة ديالنا اللي درناها، هذه الحصة الثانية ديال الميكرو اس 1. المهم وقفنا ان شاء الله فاش قلنا هضرنا باننا نكملوا على لا راسيوناليتي ديال الكونسوماتور ونهضروا على لي زيبوتيز. هذه هي المرحلة ان شاء الله الثانية اللي غندخلوا في الكور ديريكتومون، غنشوفوا شي حاجة ديال لا راسيوناليتي شنو نقصدوا بها ولا شي حاجة. المهم كنفهم فين تيقولوا هاد لي بونسور على بالنسبة لا راسيوناليتي شنو تيقصدوا بها. المهم شنو غادي نعلم نرتكلو nous intéressons sur شنو les préférences du consommateur et la fonction d'utilité. هذا هو الكور علاش غادي يدور كامل او l'analyse de l'équilibre du consommateur. هادو هما لي جوج ديال لي شابيتر الكبار اللي غنركزوا عليهم ان شاء الله اليوم صافي. المهم هاد القضيه ديال لا راسيوناليتي دو كونسوماتور تيهضروا عليها بزاف الناس. المهم باش نفهموا هاد لا راسيوناليتي باش نلخصوها غادي نقراو واحد لي زوبوتيز. اون بارل سور دي زيبوتيز دو كومبورتمون دو كونسوماتور. شي يقولوا لي بونسور ان الكونسوماتور باش يكون راسيونيل كيفاش راسيونيل انه يكون عقلاني، شي حوايج خصو يتميز بهم باش اننا نفهموا ونقربوا لهذا الشيء. غنشوفوا لا راسيوناليتي بالنسبه ليكونوميست فين يقولوا فيها باش اننا نفهموها. ندرسوا هاد لي زوبوتيز اللي تيقولوا بها ان الكونسوماتور باش يكون راسيونيل عاقل، يعني تيعرف يتصرف في لي غصوص ديالو وكذا، وهذه كيفاش انه خصو يكون. غنشوفوا واحد الفرضيات اللي تقرب لنا من هاد لا راسيوناليتي. غنشوفوا ان شاء الله لي زيبوتيز كونسيرنون لو كونسوماتور ونشوفوا ديال لي بيان. دابا نبداو ان شاء الله بدي كونسوماتور كيفاش انه يكون راسيونيل، شنو باش خصو يتميز دي كاركتيرستيك صافي. المهم كاينين ثلاثه ديال لي زيبوتيز الكبار اللي غادي كل وحده نشوفوها ان شاء الله بوحدها. ليبوتيز الاولى عندنا ديال سيرتيتود اي دانفورماسيون بارفيت صافي. هذه هي الاولى ليبوتيز دو سيرتيتود اي دانفورماسيون بارفيت. واش تقولنا هاد ليبوتيز الاولى؟ المهم نشرحوها يبين بعدا نعرفوا بعدا شنو نقصد منها. انه شنو الكونسوماتور خصو يكون شنو عنده تيتميز لا سيرتيتود وشنو لانفورماسيون بارفيت. واش تقول هاد ليبوتيز هاد لو كونسوماتور شنو مالو doit être connaître à l'avance l'ensemble des aspects rattachés à ses choix. كيفاش هاد الشيء هذا؟ المهم تيقولوا لنا بالنسبه لهاد الفرضيه ديال لا سيرتيتود دو لانفورماسيون بارفيت انه الكونسوماتور قبل ما يمشي بحال هكا انه يمشي للمارشي ويختار يشواجي يدير لي شوا ديال دي بيان، شنو خصو يكون عارف الافونس قبل، يعني قبل ما نمشي للدار انا عارف راسي شنو غادي نمشي ندير في المارشي. دونك الافونس نكون عارف لي زاسبي راتاشي ا سي شوا، يعني لي شوا ديالي غادي نمشي ندير في المارشي عارفهم. ماشي تمشي للمارشي عاد واش شنو نقدر ندي هذه اللي تقدر تكون صافي. هذه لانفورماسيون بارفيت، يعني عارف ديجا شنو خصني ندير، لانفورماسيون عندي صافي. هذه هي الاولى، يعني شنو قلنا يكون عارف شنو خصو يدير ملي يمشي للمارشي. الثانيه لي بوتي دو سوفريانتي. هنايا سوفريانتي شنو قلنا هاد لي بوتيز هاد لي بوتيز دو سوفريانتي اي دانفورماسيون اي دانديبوندونس. شنو هي هنا من l'explication غادي تبان. لو كونسوماتور est considéré libre dans ses choix, il ne peut subir aucune influence. تقولنا هاد ليبوتيز هادي ان الكونسوماتور سيدي خصو باش يكون تيتميز بواحد لا راسيوناليتي ولا شي حاجه ما تكونش عنده يكون ليبر في لي شوا ديالو. انني ملي نمشي للمارشي ما يكونش عندي شي اكراه، شي واحد تيقول لي لا يتدخل في لي شوا ديالي. دونك خصني نكون ليبر صافي. واضحه الامور مزيان. دابا ان شاء الله ندوزو ليبوتيز الثالثه ليبوتيز دانتيليجونس اي دو كويرونس. هادي راه باينه من لانتيليجونس وكذا. يعني شنو قلنا؟ لو كونسوماتور doit évaluer avec exactitude le coût de chaque panier de consommation. هنا شنو قلنا؟ ان هاد لو كونسوماتور هذا السيد اللي غيمشي للمارشي وغادي يتغدى ولا غيدير شي حاجه، يعني غادي يدير لي شوا ديال دي بيان، خصو شنو تكون عنده واحد ليفالياسيون، يعني انه يقدر يعرف كيفاش انه يقيم الاشياء. يعني هذه راه تيعرفها بالله الثمن ديالها ولا، يعني ماشي انني غادي نمشي اللي قال لي بحال هذا البروديكتور شحال هذه قال لي صافي تنخلصوا ديريكتوم، لا تكون عارف لي شوا ديالها هذه شحال دايره الثمن ديالها في السوق، هذه شحال، يعني ما نكونش غادي بواحد الدرجه اللي صافي. يعني تكون الانتيليجونس والكويرونس صافي. واضحه الامور. دونك قلنا لي
لي زيبوتيز اللي ثلاثه اللي معروفين في الكومبورتمون دو كونسوماتور كيف خصو يكون باش انه يتميز بواحد لا راسيوناليتي. خصو يكون ديجا عنده المعلومه على لافونس، يعني قبل ما نمشي للمارشي نكون عارف لي شوا اللي غادي ندير. والثانيه شنو هي؟ ان هذوك لي شوا اللي ندير ما كاينش شي واحد تيدير لي شي عرقله ولا شي اكراه في لي شوا ديالي، يعني ما تيتحكم فيا حتى واحد. دونك غتكون عندي واحد لا ليبرتي دي شوا. والثالثه هو انني يكون عندي واحد ليفالياسيون ديال لي شوا ديالي، تنعرف كل حاجه شحال الثمن ديالها. صافي. دونك هادو بالنسبه لي بوتيز كونسيرنو لو كونسوماتور. دابا ان شاء الله غادي ندوزو لي زيبوتيز كونسيرنو لي بيان. صافي. واخا شنو قلنا بالنسبه سالينا لي زيبوتيز كونسيرنو لو كونسوماتور، دابا ندوزو لي زيبوتيز كونسيرنو لي بيان. صافي. ان بيان شنو هما لي كاركتيرستيك ولا لي زيبوتيز ديالو. دونك شنو عندنا حتى هما ثلاثه ديال لي زيبوتيز. غنبداو بالاولى hypothèse de divisibilité parfaite des biens. Divisibilité parfaite des biens. Donc, l'hypothèse, la divisibilité des biens. Un bien يكون قابل للتقسيم، انه يكون ديفيزيبل، نقسموه، ممكن نقسموه باش انه نقول واحد بيان ايكونوميك. دونك شنو هي ليكسبليكاسيون؟ لي بيان ايكونوميك سون سوبتيبل، يعني عندهم واحد القابليه ديتر ريبارتي اون بيتيت كونتيتي، لاننا يمكننا نقسموهم. هادو هما لي بيان ايكونوميك. وكاينين دي بيان واحد اخرين اللي تيتسموا لي بيان ديورابل. هادو ما يمكنناش نديرو لا ريبارتيسيون ديالهم، ولكن شكون اللي تيحكم عليهم؟ لونيتي دو طون. يعني لو طون هو اللي انه يمكن يقول لنا كيفاش هاد البيان هذا واش مزيان ولا لا. ولكن بالنسبه باش انه يكون واحد البيان ايكونوميك خصو يكون تيتميز بلا ديفيزيبيليتي، صافي التقسيم. اما لي بيان ديورابل ما تنقولولهمش بيان ايكونوميك. صافي. هذه واضحه لا ديفيزيبيليتي، يعني ان البيان باش يكون ديفيزيبل خصو يكون قابل انه يتقسم. صافي. المهم تنهضروا على لي بيان ما باينين. صافي. دونك شنو هنا ليبوتيز دوموجينيتي دو برودوي. ليبوتيز دو هوموجينيتي دو برودوي. واش تقصدوا بهاد لوموجينيتي؟ لوموجينيتي هي شي حاجه متشابهه ايدونتيك، ميمكنليش نفرق بيناتهم، بحال دابا هاد الجوج هادو. صافي. ميمكنليش نفرق بين جوج ديال لي ماركور. دونك شنو انا غادي نوضحها دابا، يعني الشكل الخارجي ديالهم تيتشابه وحتى الداخلي ديالهم، يعني ملي نستعملوهم ما يبانليش الفرق بيناتهم. دونك شوف واحد الحاجه كيفاش تنقصدوا بالهوموجينيتي. لي بيان سون كونسيديري هوموجين اللي هما ايدونتيك، يعني ما تيتشابهوا، ما يمكنناش ان نفرقوا بيناتهم. اي سي représente les mêmes caractéristiques internes et externes، يعني خاصيات الشكل ديال الخارجي والداخلي تيكونوا لي ميم. هادو تنقولوا لهم لي بيان هوموجين، ميمكنليش نفرق بينهم، متشابهين. صافي. بحال عطانا ليكزومبل بحال هاد لي مارك. دونك ليبوتيز الثالثه هي ديال من substituabilité entre les biens. L'hypothèse de substituabilité entre les biens. شنو نقصدو بلا substituabilité؟ هي انا غادي نقرا ليكسبليكاسيون غتبان واضحه. ان بيان اي كونسيديري كوم ان سبستيتيو. فوقاش نقولوا ان بيان سبستيتيو؟ s'il est capable de remplacer un autre pour satisfaire le même besoin. صافي. واضحه ولا لا؟ بحال نعطي اكزومبل باش نقول واحد البيان انه سبستيتيابل، لان انه يمكن لي ان نرومبلاسيه كونتر واحد البيان، ولكن الغرض منه الهدف منه هو بور ساتيسفير لو ميم بوزوان، يعني ديك الحاجه اللي عندي كي خدمت بهذا ولا الاخر راه تيقضيو لي نفس الغرض. بحال باغي نمشي لافاك الصباح لا نوض، سواء انني غنلقى البيس نمشي فيه، ما لقيتش حتى شي طاكسي صغير ولا شي حاجه ولا طاكسي كبيره ولا 11. صافي. دونك ديك الساعه راه المهم الهدف ديالي هو شنو؟ هو انني نوصل لافاك. هذا تم باسي بيان كونتر ان بيان، ها لو بيان ديال دو بيان هادو ميم بور شنو ساتيسفير لو ميم بوزوان. هو انني دابا لي بوزوان ديالو هو ليكريتور، الا كنا بدلت هذا بور هذا تتبقى ليكريتور هي لو بوزوان لي بار. صافي. نتمنى تكون انكم امور تيسيرات وتشريحات بسيطه. دابا ان شاء الله قلنا هادو تيدخلوا في لي بريفيرونس ديال لو كونسوماتور لي زوبوتي ديال. دونك لا بارتي الثانيه اللي عندنا هي لا فونكسيون دوتيليتي، كيفاش اننا نحسبوها وشنو لي تيب ديالها. صافي. ان شاء الله من بعد نشوفوا ديك الساعه لا كون شابيتر الثاني. نتمنى تكونوا بخير. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.